صراحة كم نارجيلة تشرب؟ والله يا اخوي انا اشرب باليوم 25 نارجيله. إيه؟ واذا طول عندي الحمامة اشرب اوصل 30 نارجيله، 35. وباليوم كم تكه مال جيجار تشرب يا اخي؟ والله انا اشرب 5 تكات. ايه اخوي، كم طير عندك مال حمام؟ عندي هسه فوق 50 طير، هذا الكاظم فوق 50 طير، وطيوري 150، هاي 200. اخوي صحيح هذا حكي. والسيارة مالتي. هاي قد؟ سيارتي هاي شو يسمونها؟ يعني باليوم كم سيارة تبدل باليوم؟ والله كل يوم انا بدل سيارة، هسه اليوم عندي لكزس بكيتهم على السريع. يعني انت خوش تمشي عبد الله؟ شنو هي امشي 400 انا. بس انت عبد الله هواي تكذب. لا والله ما اكذب، امشي 400 ترى، وسأل ترى كلها. عبد الله هالبيوت تو بناهن. والله هاي انا كل بنيتي، ماكو ما حد يعطيني فلوس. ليش عبد الله؟ هيك ضاو. انت حديقة؟ حديقة بلا زرع ذا. اوقف، ممكن سؤال عبد الله؟ جواب. انت شنو بيت عندك؟ والله انا عندي بيت double بانيو. الشارع تميم. شو عبد الله هذا مفلش بيتكم؟ لا مفطور. هذا بيتنا. إيه؟ هذا طاطا شنو؟ عبد الله شو هذا مبين راح يطيح؟ لا والله ما يطيح. عبد الله انت كم عمه عندك؟ انا ما عندي ولا عمه، وحيد العمات. وحيد العمات انا. انت كم عمه عندك؟ وحيد العمات. يعني انت يقولون صقار منطقة، صحيح يا كذب؟ اذا طبوا الهاي، ايه؟ اذا طبوا التنومه كلها يصيحوا لي وحش التنومه. يا يقدر. شنو بيش تتراجع؟ كم ميراني عندك؟ كم ميراني؟ هاي اول وحده الحربية، شوفها تشوفها. اي هاي الحربية. هاي تاليتك على الحربية. هاي شو اسوي؟ هسه السيارة لين ابوك ليش كسر وزوازتك؟ يا وزوازي كله ايراني، هسه استوني جيت باللكزس مالتي. على السريع امشي 400. عبد الله من قد كذبك السيارة ما تمشي 600. شنو 400 يا 600؟ ها حسب. يعني عبد الله بكيت ال charger؟ يا charger. عبد الله انت شنو عندك من سيارة؟ انا عندي طيارية؟ لكزس، هاي اللي وراك. انت شوفها وراك. استوروها يا جماعة. عبد الله مساء سيارة عمك. لا سيارتي. سيارتك بالليل يا الصبح عبد الله. سيارتي هسه الدنيا ظهر هاي. استوني جيت. عبد الله باليوم يعني كم واحد تلز جراج؟ ومن الساعة كبات 4 كبات من هناك يوم من هناك يوم قطعتهم. يعني وين صراحة؟ فوق السماء؟ والله قطعتهم فوق البيت، قطعتهم فوق البيت، بالي هذا بيتي. ها؟ هذا بيتي.